بسم الله الرحمن الرحيم، إن شاء الله هنبتدي النهاردة كورس مقدمة لعلم التكييف عموما. هنشوف كده مع بعض محتويات الكورس. الكورس هيبقى منقسم ل5 أجزاء رئيسية. أول جزء اللي هو هيبقى مقدمة. تاني جزء هنتكلم فيه عن ال DX Systems، وهنشوف مختلف أنواع السيستمز، سواء البسيط منها زي السبليت والويندو يونت لغاية المعقد شوية زي ال VRF. تالت جزء هيبقى الهيدرونيك سيستمز، ده هنتكلم فيه عن التشيلرات والبامبات والكولينج تاورز والكونكشنز اللي ما بينهم. وبعد كده رابع جزء اللي هو الاير ديستريبيوشن سيستم، هنتكلم فيه عن أنظمة توزيع الهواء بشكل كامل. وبعد كده آخر جزء هيبقى الكولينج لود كالكوليشنز. الجزء بتاع ال DX Systems هنقدم فيه مقدمة، وبعد كده هنتكلم عن الويندو تايب والسلكشن بتاعه والسنترال باكج والمين سبليت إلى ال VRF System. طيب الهيدرونيك سيستم هنقدم برضو مقدمة بالإضافة للتشيلر كلاسيفيكيشنز، الكولينج تاور كلاسيفيكيشنز، البامب كلاسيفيكيشن، بعد كده التشيلد ووتر سيستمز، بعد كده الفالفز والأكسيلري ايكويبمنت، آخر حاجة هيبقى البايبنج ديزاين. وبعد كده في الجزء بتاع الاير ديستريبيوشن سيستم هنقدم الاير تيرمينال يونتس اللي هي زي الاي اتش يو او الفان كول يونت، الفان انواع الفانات الكلاسيفيكيشنز بتاعتها، الاير اوتلتس، الاكسسوارز التانية زي الدنابر والفلاتر، الاير ديستريبيوشن جوه المكان، والداكت تايبس، وبعد كده الداكت ديزاين. طيب في البداية لما بنتكلم على المجال بتاع الاتش فاك محتاجين نعرف يعني ايه اتش فاك اصلا. الاتش فاك الاتش الاولانيه عباره عن هيتنج، احنا جزء من شغلنا بيبقى هيتنج، وان كان مش مستعمل كتير في المنطقه بتاعتنا، بس هو جزء من السكوب بتاعنا. تاني حاجه اللي هو الفنتيليشن او الفنتليتنج، اللي هو الحكم على الاير كواليتي بتاع المكان، وان انت تدخل كميات هواء خارجيه مناسبه وتعمل بيها ميكس مع الهواء اللي موجود في المكان عشان تحافظ على جوده الهواء اللي موجود. وبعد كده ال ECD اللي هي الاير كونديشن، اللي هو اللي معظمنا عارفه، اللي هو تكييف الهواء او ان احنا نحافظ على الهواء بدرجة حرارة معينة. طيب الاير كونديشننج ده اتغير مع الوقت، ما بقاش بس ان انا بعمل كولينج، بالعكس انا بعمل كنترول لمجموعة من الحاجات، اولها درجة الحرارة طبعا، ودي ابسط حاجة ان انا ببقى محتاج اظبط درجة الحرارة على درجة حرارة مناسبة للبني ادمين اللي موجودين جوه على حسب الاكتيفيتي بتاعتهم والمكان نفسه. تاني حاجة لازم أعمل كنترول على الهيوميديتي بتاعت المكان، الرطوبة اللي موجودة في المكان، ودي بتبان أكتر حتى في الأماكن اللي يمكن فيها أبليكيشن صناعية أو حاجات زي كده، فممكن تلاقي الهيوميديتي دي بتعمل مشكلة جامدة. وطبعا بتلاحظها لو أنت قاعد في مكان الرطوبة فيه عالية شوية بتبقى مش مستريح، ولو قليلة شوية برضه مش هتبقى مستريح. بعد كده السبلاي في outside air for ventilation، اللي هي درجة كمية الهواء الفريش اير اللي بيخش من بره عشان ينظف الهواء أو يحافظ على الاير كواليتي بتاع المكان. رابع حاجة الفلتريشن اوف ايربورن بارتكلز، الهواء اللي انت جايبه من بره ده محتاج يحصل له فلتريشن معين بحيث ما يدخلش فيه أي بارتكلز أو أي تراب أو أي حاجة موجودة بره. خامس حاجة الاير موفمنت في المكان، ودي من الحاجات المهمة جدا عشان تحافظ على الاير كواليتي او الناس يبقوا عندهم مستريحين جوه المكان، ان انت تبقى عارف الهواء ازاي بيتحرك جوه المكان. طيب نشوف بعد كده السيفن بروسيس الرئيسية اللي احنا بنستخدمه في الاتش فاك عشان تبقى عارف الترمز بعد كده واحنا بنستخدمه. اول حاجه اللي هي الهيتنج دي، ان انا بدي سيرمال انرجي او هيت للمكان اللي انا محتاج اكيفه او محتاج اظبط درجه حرارته عشان ارفع درجه حرارته او عشان اثبتها على درجه الحراره اللي هي فيها. طيب الكولينج وده اشهر بروسيس طبعا موجوده، ودي انا بشيل سيرمال انرجي او هيت من المكان عشان اقلل درجه حرارته او احافظ عليها. الهيميديفاينج او البروسيس ان انا باد ووتر فيبر او رطوبه للمكان عشان اعلي الرطوبه بتاعته او احافظ عليها زي ما هي. والديهيميديفاينج برضو نفس الحكايه، بس بالعكس ان انا بريموف ووتر فيبر او موتشر كونتنت من المكان. طيب
خامس حاجة الكليننج، إن أنا بريموف البارتكلز أو أي contaminant موجودة، حشرات أو أتربة أو أي حاجة موجودة في المكان، عشان أحافظ على air quality معينة according للمكان اللي أنا بتعامل معاه. سادس حاجة الفنتليتنج أو الفنتليشن، إن أنا بعمل اكستشينج ما بين الهواء اللي موجود في المكان اللي هو بقى فيه ثاني أكسيد كربون بيعلى أو الناس موجودة جواه، فبالتالي لازم أضيف له كمية من الهواء الخارجي النضيف بحيث يعمل لي improving للإير كواليتي اللي موجودة عندي. آخر حاجة الإير موفمنت، ودي من الحاجات المهمة جدا برضو، إزاي بعمل سيركوليشن وميكسنج للهواء خلال المبنى كله عشان أعمل ثيرمال انرجي ترانسفير كويس، وأعمل اختلاط للهواء بطريقة كويسة، وما ضايقش أي حد موجود الهواء يخبط في وشه أو يكون جايله من منطقة هو مش محبذة. طيب حاجة تانية محتاج أبقى أعرفها برضو الأوبجيكتيف، إيه اللي أنا محتاج السيستم بتاعي يعمله أو يحققه. فبالتالي لو أنت بتعمل ديزاين سيستم لأي حاجة، المفروض تعرف الأوبجيكتيف بتاعك إيه بالظبط. يعني في العادي إن أنت بتقدم environment المناسبة للبني آدمين اللي موجودين جوه. دي الحالة الأعم في الفنادق وفي الحاجات الابليكيشنز الطبيعية، بس محتاج إن أنت تعرف لو في حاجة تانية كريتيكال أو حاجة مهمة في السيستم في الابليكيشن بتاعك محتاج تعرفها. زي مثلا لو أنت بتتعامل مع مزرعة للحيوانات أو حاجة زي كده، دي بتبقى محتاجة requirement معينة بدرجات حرارة معينة، محتاج تقرا ليها كواد أو حاجات خاصة بيها. لو انت بتتكلم على مستشفى اوبريشن روم او اوض تعقيم او حاجات زي دي بتبقى ليها سبيشال ريكويرمنت. لو انت بتتكلم على حاجة فيها تسقيع او درجات حرارة قليلة عشان خاطر فيها فود ستورج او حاجات زي كده، فبالتالي انت بتتجه لمجال التجميد نفسه. او ان انت بتحافظ على درجة الحرارة والرطوبة عشان تحافظ على حاجات معمولة من الوود او الفايبر او الحاجات الرسومات او الحاجات زي كده، دي بتبقى محتاجة درجات رطوبة وحاجات معينة. فمهما كان اللي انت بتتعامل بيه، محتاج تعرف الاول ايه الاوبجيكتيف اللي انت المفروض تحققه، ايه درجة الحرارة اللي انت المفروض توصل لها، ايه درجة الرطوبة، ايه خطورة الحاجة اللي انت بتتعامل معاها.